ايوا صحافة زيكو، المنتخب المغربي ديال المعاوق اللي بحالنا، المهم ذو الهمم مساكين، هذوك لعبوا بالخريطة ديالهم قدها قداش. والحكم اللي قاد المقابلة ديال المنتخب المغربي والمنتخب الليبي حكم جزائري، وكان قاعد قدام اللاعب المغربي من داروا تصويره بيناتهم، وكانوا يشوفوا الخريطة قدها قداش. يعني فين كنتوا تفرقوا صحافة زيكو؟ المنتخب المغربي فاز بجوج مقابلات، المقابلة الاولى 9-0، الزوجة 5-0، ما شاء الله. المقابلة الاولى فاز على اوغندا، الزوجة فاز على ليبيريا. منتخب عالمي، يعني منتخب كبير ومعروف هذاك المنتخب ديالهم، وقادر هو اللي غادي يدي هذه الكاس هذه. المنتخب الوطني تاهل لاول مرة في التاريخ للربع النهاية، ولكن يبان لي صحافة زيكو ضاربين الطم، راكدين نهار هما علينا الخريطة والسياده. ديتو اتحاد العاصمة pour rien، ديتو اتحاد العاصمة مشات مسكينه ضحيه. normalement قانونيا كان خاص المقابلة تلعب، وروح دير الاحتجاج ديالك وشكي على روحك، ولكن نتوما من بقيتو من ما صبتو كي ديروا مشيتوا للطاس، طاس جرات علينا وكذا، من قالت لك ديو ال dossier وروحوا الله يعاوننا يعاونكم. مشيتوا عاود لبانكوك وخلقتوا لنا فيلم ديال الرعب. يعني موتسيبي ما كانش في اخباره، موتسيبي كان في المغرب عباد الله، رفيق واحد. موتسيبي نهار اللي كان مشدود القميص ديال نهضة بركان في المطار كان في المغرب، كان على باله بكل شيء. هذاك فيرون كان في المغرب، كلشي كان في المغرب، كانوا على بالهم كلشي. تاع انفانتينو كان في المغرب. غير جيت انت اليوم بغيت تقلب شوية الراي العام ودير البروباغندا الخاويه. جا البارح السيد قال لك فوش، قال لك اودي انا هادشي ما نامناش، وحتى احنا ما امناش. يعني هاد الافلام كاملة انا ما امنتهاش، قلت انا جبتها من عند واحد ما يكذبش عليك، خوك ولا صاحبك. انا ما امنتها واحد، انا نامن الواقع اللي نشوفه. موتسيبي كان في المغرب، كان عارف القضية وكانت كل شيء معروف. ما تجيش تبقى تخربق علينا وما تبقاوش تقلبوا علينا. البارح المنتخب المغربي لعب بالخريطة ديالو، الحكم الجزائري قدامه، والامور مشات على ما يرام، والمشاركة راه المنتخب الجزائري مشارك. يعني انتم كنتوا تقولوا لنا فين ما نشوفوا هذه الخريطة نهربوا ننسحبوا، حنا شفناكم ما انسحبتوش، شفناكم راكم مكملين. وشفنا صحافة زيكو ضاربه الطم، les pages ضاربين الطم، هذوك اللي كانوا يديروا البروباغندا ضاربين الطم، اليوتيوبرات اللي يديروا البروباغندا ويقول لك احنا وانتصرنا ومنا وانتصرنا على المغرب وقلعنا له الخريطة ضاربين الطم. ها هو لعب به، هيا هضروا، ادخلوا، راهم يديروا les matchs مباشر. الماتش راهي في اليوتيوب في la chaîne ديال la CAF نداروا مباشر. ياك هادو راهم تابعين الاتحاد الافريقي وعندهم اتحادية ديالهم وكل شيء مريقل مضبوط، وعادي يمشيو يتاهلوا لكاس العالم ويلعبوا في كاس العالم. هيا كيف؟ فين راكم نتوما؟ صحافة الويل، فين راكم؟ وريونا الحنة يديكم وقولوا لنا بانه مشينا، ولا بقيتوا تكذبوا علينا وديروا لنا الافلام والخرطي. عاود هذه القضية هذه يقولوا غادي نمشيو نرفدوها ونديوها للطاس. هيا غادي المنتخب الجزائري المغربي يلعب مع مصر، والجزائر غادي تلعب مع انغولا شكو في deuxième tour، ومن بعد ممكن يتلاقاو في النصف النهائي. هي كيفاش نسحبوا؟ ها واش نسحبوا ما لعبوش معاهم؟ هذا la Coupe d'Afrique والمؤهل كاس العالم. يعني من نتوما ما فهمتكمش، واش نتوما راكم تشوفوا ولا ما راكوش تشوفوا؟ الحكم هذاك الجزائري اللي كان البارح قدام اللاعب المغربي وتصور معاه، وراه كاين الفيديوهات وكاين ماتشات، راه ما تفرجوا الماتش، ما تجيش عندي انا تقول لي راه كاينه حقيقه. تفرج الماتش، وهذا الشيء اللي نهضروا لك حقيقه. يعني نتوما دركم ما فهمناكمش. منا اتحاد العاصمة مشات ضحية مسكينه، قلتوا لنا السيادة والوطنيه وتعداو لنا وتعداو لنا وتعداو لنا، مشات ضحيه، خسرت كاس افريقيا، خسرت كاس الجمهوريه، والبطوله راه مكراسيه ما قبل، مسكين الترمات. ها وزدتوا دمرتوا اللعابه نفسيا. البارح انهزموا، ولكن نهار انهزموا، انهزام مور انهزام. يعني ودروك تجيو وتقولوا لنا بانه السيادة ومن انا ما احنا المغرب، المنتخب المغربي راه ما انهزمش، راه ما هوش الراية. تقولوا زعما خوفناهم وجيتوا تكذبوا في les plateaux، وحنا وموت انفانتينو وموتسيبي وخوفنا المغرب، صافي ردينا. المنتخب المغربي اللي يلعبوا السيدات هذاك بوحدو، وهذو اللي راهم يلعبوا les Coupes d'Afrique راهم يلعبوا لك بالخريطه. لانه علاش داروا قانون نهار اللي ندار في الرباط وصوتوا عليه وصوت عليه السي، ولهم عاود داروا قانون في الفيفا بالله هاد الناس هذو ما غاديش يبقاو يشاركوا، فهمتوا؟ ما يبقاوش يدخلوا كاع ويتباعوا ويتشراو. الشيء اللي نقوله لكم راه هذا هو الواقع، وهذه هي الصراحة اللي رانا نهضروها لكم. انتم تبعوا الكذب وتبعوا les plateaux. واحد جايب لي فيلم، انا رافق واحد جبت لي فيلم، انايا اخترعت لي فيلم هندي. وفي التالي من حصلت البارح قال لا بوزناد هو اللي قال لي بوزناد نامن اخويا. كيفاش بوزناد تامن اخو؟ موتسيبي راه كان في المغرب نهار اللي كان صارت القضيه، وزعما انت قلت لنا موتسيبي البارح عاد نخلع ما كانش عارف. يعني شفتوا الكذب كيفاش داير؟ شفتوا الصحافة فين منحطه، فين وصلت الصحافة المنحطه، فين وصلت؟ وصل بها المستوى المنحط لهذا ال niveau. الناس راه تلعب على المستوى العالي، الناس ما راه سوق لك كاع. شفت عاود شي يوتيوبرات وشي صحافة وكذا منا مساكين يهضروا على المقابلة ديال الزمالك ونهضه بركان. الزمالك ونهضه بركان بنفسهم، هما المصريين بنفسهم قال لك درنا كارثة في التنظيم. المصريين بنفسهم يعترفوا بلا سوء التنظيم. بدا درنا تبهدايل، العالم كامل ضحك علينا. هذوك l'orange اللي كانوا لابسين l'orange، هذيك شركه، mais هاد اليوتيوبرات مشاو قال لك لا، هذوك l'orange هما نهضة بركان، باش تعرف بانه الغل ديالهم وهذيك الاخر باغيين les likes وباغيين les j'aime يجيبوهم من عند المغاربه، يدوروا يكذبوا باش الناس تتبهم، لان هما هكذا دايرين. انا ما نكذبش، انا نقول لك الصراحة بانه المشكل اللي كان واقع في الماتش ديال الزمالك والاخر، المصريين هما اللي داروا. وشفنا les vidéos، موتسيبي ما قادرش يخرج من الملعب، موتسيبي ما قدرش يخرج باش يمشي يمد الاخر هذاك ديال الاخر. هذوك الشركه، هذوك اللي كانوا لابسين l'orange، ضربوا هذاك مول التريكو البيض حتى البنت بها بالكاس مشات راحت. هذوك ماشي براكنه، هذيك شركة بوحدها، شركة مكلفة بالملعب. بصح انتم بغيتوا تدوروها وتقلبوها وتحصلوها في الناس، يعني ماشي هذاك ما شافت عينيكم، هذاك ما طحنت الرحى، هذاك ما طحنت الرحى، هذاك ما عندكم في العقل، ما عندكمش حاجة تفكروا وتعاود تشوف les vidéos كاملين من جا المشكل. بصح انتم الا مشيتوا الى الاتجاه واحد، الناس مشاو تعداو على الزمالك باش نوضوا الفتنه، بصح انتم ما تقدروش لان ما عندكمش. اول حاجه، باش تنوض الفتنة ما بين دول خاصك يكون عندك تكون يعني فعلا يعني معقول. قلت لي الماتش يتعاود مع الكاميرون، ما تعاودش، وبقيت درتوا الحيحايه ودرتوا لنا بزاف المشاكل مع الدول، وتروح تقول لي انا، تقول تجي انا باش نامنك، انا ما نامنكش. انا نفوت عليكم، نشوفكم، نشوف العناوين ديالكم، نعرفكم راكم غير تخرطوا كامل بيكم. ها هو موضوع اليوم: حكم جزائري دار مقابله ديال المغرب وليبيريا، والمغرب ما شاء الله لاعبين بالخارطه ديالهم كامله. يعني هنا ما كان سياده، بصح هنا كاينه سياده. فرقوا لي انا، عطيوني المنتخب المغربي، المنتخب ديال كره ال hand اللي رجعناه من المغرب على حساب قلتوا الخريطة كاس العرب، ها واتحاد العاصمة على حسب هي الخريطة والسيادة الوطنيه. وعلاش هذا البارح حكم دار المقابله في اتم معنى الكلمه؟ ما واش ما شافهاش ولا وقاش؟ بلي هي كبيره، ما شاء الله هي كبيره، كاع العالم يشوفها. يعني هو ما شافهاش، ما نعرف، ولا هذه داروا عليها عين ميكا ما تبانش. يعني هذا الدورة ديال كاس افريقيا ما تبانش، لا خاصنا غير الحاجة اللي تبان باش نديروا بها ال show. هذه معليش، خليهم مساكين يديروا، ما نحرموهمش. هذاك الحكم يعني هذه ما نسحبوش. انا كون كنت بلاصتكم، يعني راكم تقولوا السيادة ومنا ومنا، نبقاو عليها، نبقاو شادين فيها حتى la fin. في اي ميدان نسحبوا، ماشي في هذا الميدان. يعني هذا راه اعلاميا انت هي راه واقع اعلاميا، مازال غادي تنشهر، لانه الخريطة راهم لاعبين بالخريطه. المغرب غادي يديروا لها ال buzz باش نشوفوكم واش نسحبوا ولا ما نسحبوش. الله غالب، والله العظيم ما عندكم. شوف والله صحافة زيكو ولا تشوفوني، لانهم تكذبوا وديروا افلام وديروا بروباغندا خاوية وديروا histoire ات وتخلقوا لنا فيلم بلا فيلم، وفي الاخير من تحصلوا ما تصيب لا تهرب هاك ولا تهرب هاك. بحال دروك حصلتوا، راه تالفه لكم، يا تكمل في الكذبة ديالك، يا تولي marche arrière، يا تزيد، يا تولي ما عندكش مخرج. المخرج لا غالب. قلتوا لنا ياك، قلتوا لنا مشى موتسيبي، مشى الانفانتينو، تا هو راه غضبان ومنيرفين من المغرب ومنا ومن اي. وريونا حنا تيدي. المهم، الف مبروك المنتخب المغربي التاهل deuxième tour بفوزين، والف مبروك المنتخب الجزائري التاهل deuxième tour. وخليو الناس تلعب الكره وخطيوكم بالكذب. يلا السلام عليكم، تهلاو في راسكم، الى الفيديو ان شاء الله.